ندم على كل واحد ما كنت جارب وياه. يا اصيل خلك فوق ليش تباوع جواي؟ اي بالله جواي جمعته وجرته بيدي وطيته فحوض عيني وجالي قوم ويعاقبني ابويا يا ابويا يا ابويا وش الزين نوصل عين انا غديتي واطلع السكين ابويا يا ابويا وديتي على كل واحد ما كنت جارب هذا اسم محمد بن عمود أمير أبو شموسة كررها أحمد حسن العريس وفات العريس علي القراوي حيدر القراوي كرر القراوي العبور الدلاوي شلع قلع الدلاوي باقية كررها اوحى زين ويا كل الناس صعب وقت وشهر مخبوط انا ويا الزوج مردود من كررات طفل اليات حمود القراوي امير ابو شموسه حيدر القراوي يعني العريس اكيد علي القراوي الحضور شلع قلع باسمه بهاشم وزين ويا كل الناس صعب وقت وسرى مخبوط انا ويا الزوج شرب ما يعمرها زين ويا كل الناس صعب وقت وشرى مخبوط انا ويا الزوج شرب ما يعمرها امشي ويا الناس مغمض بشكل حران بلشت فوق وتعود ابويا يا ابويا وش الزين نوصل عين انا بهديتي واطلع السكين ابويا يا ابويا ودنيتي هذا اصلا كررها ندم على كل واحد ما كنت جارب وياه. يا اصيل خلك فوق ليش تباوع جواي؟ اي بالله جواي جمعته وجرته بيدي وطيته فحوض عيني وجالي قوم ويعاقبني ابويا يا ابويا يا ابويا وش الزين نوصل عين انا غديتي واطلع السكين ابويا يا ابويا وديتي على كل واحد ما كنت جارب وياه. هذا اسم محمد بن عمود أمير أبو شموسة كررها أحمد حسن العريس وفات العريس علي القراوي حيدر القراوي كرر القراوي العبور الدلاوي شلع قلع الدلاوي باقية كررها اوحى زين ويا كل الناس صعب وقت وشهر مخبوط انا ويا الزوج مردود من كررات طفل اليات حمود القراوي امير ابو شموسه حيدر القراوي يعني العريس اكيد علي القراوي الحضور شلع قلع باسمه بهاشم وزين ويا كل الناس صعب وقت وسرى
فوت انا ويا الزود شغف ما ينفرى زين ويا